قناة الدراما المغربية. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. حماد، نوض نوض اودي، جالس جالس. دخل عافاك، دبر ليا واحد شوية ديال الكوكو على ديك الحلوة اللي في اللاطه. الله يرحم باك لاله فاطمه، الا ما خلينا عليك نرتاح شويه. اليوم راني جيت من الخدمة عيان. اش كات ليا؟ ديما كترجع من الخدمة عيان، مالك؟ لا لا، غير هاد اليامات وليت كنجي على رجليا. ومال قبل كنتي كتجي على يديك؟ لا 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 لا، حمد، شي حاجة واقعه لك في الخدمة وانا ما في خباريش. لا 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 لا، ما لا لا لا، ما واقع والو. قلتي ياك ندردر الكوكو على الحلوة اللي فوق البرميل، ندردر الحلوة على واخا هو. السلام عليكم، كاين سي احمد؟ ها هو. شوف، كاع الموظفين اللي نقصوا لهم في ال grade تيسنيو واحد الورقة باش يطلعوا على المدير الجديد. مالك واسر براسك، خصك حتى انت تسنيها. الورقة راه عند مصطفى اللصقه. حمد، اش هادشي كنسمع؟ نزلوك في الخدمة grade وما قلتيهاش ليا؟ لا، غير خلاص احمد، حرام عليك، اش هادشي؟ واه الناس كيطلعوا وحنا كنزلوا. هو في الحقيقة لاله فاطمه، شوفي، انا غادي نفسر لك كل شيء اللي وقع في شوف. الحقيقه. شوف، انا غنفسر ليها كلشي. اسيدي ما تفسرش، صافي، ما بقيت تفسر والو، سخط والدي. لا، هو في الحقيقة لاله فاطمه راه ماشي شي مشكل، زعما راه ما وقع والو. ما تسمعيش هادشي وحساب لك. راه هو حقيقة نزلوني grade، ولكن غادي نديروا لنا واحد الامتحان، امتحان داخلي في الاداره، غادي ندوزوه ان شاء الله نهار الخميس، ونهار الجمعة السي احمد غادي يطلع لل quatrième، c'est sûr. ضرب لي الزرواطه ولا نمد لك حسن، هذا راه ما بقى كيحترم حتى واحد. طيب، شوية عليك، مالك؟ مع من؟ ومع داك القصيور ديال جبور، حط لينا اللاطه قدام المحلابه وبارك كيبيع. راهو ليا قلت لك، راهو ليا قلت لك. صافي، زوينة هذيك. دابا اوي ديما تابعيني، ديما تابعيني. بصحة. عزيزي، قول لي، ياك انت خدام؟ مالك كتحفظ؟ ملي كنحفظ. شوف بنتي عائشه، واخا الانسان موظف كيخصو يجتهد وخصو يدوز الامتحانات الا بغى يطلع. ياك كاين l'ascenseur، طلع فيه. قول لي، واللي بغى ينزل كيدير؟ ما يمشيش للخدمة شهرين. ما فهمتش. ما فهمتيش؟ جوج كلمات ديالي انا ما كتفهميهمش، ومسلسل فيه 130 حلقة دغيا كتفهميه. أولي أولي أولي، شد هذا. القهوة بالمزهر. على هذا القيمة كنتي تجيبها لي في مرشه. حقا، قول لي يا عزيزي، نسد عليك الشرجم لا يدخل عليك ال commandeur. ها العار، ها العار عيشه، الا ما عطيني التيساع، عطيني الثقة، خليني نت concentra. عزيزي. إيه. بغيت نسولك، شنو هو ال commandeur؟ اولا ماشي ال commandeur، اسمه ال courant d'air. ثانيا، ملي كتحلي الشرجم حلي الباب. ايوا ها هو دخل. هذا هو ال courant d'air. أولي أولي. دريس، زيد اخويا، زيد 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 زيد، خليها هذيك، خليها. السلام عليكم. وعليكم السلام. راك خدام مع راسك تتوجد. شكون خلاك؟ شكون؟ ولكن واحد النصيحه، ما تبقاش تستعمل دوك الوراق البويض، راهم غاليين. دير بحالي، استعمل الوراق ديال الجزار، رخاص. لا سي ادريس، جربتهم وكنشم فيهم ريحه ال côtelette، كيجيبوا لي الجوع. لا لا لا، ايه سير، بلاتك بالصحه. وبنينه هاد القهوة هادي. بنينة؟ عجباتك؟ عيشه، جيبي لدريس قهوة بالزهر. المهم، راني زدت للادارة وحطيت la demande ديالي حتى باش ندوز الامتحان. دخلنا عليك بالله. اي. مزيان. وعلى القبلة السي دريس، كيخصك انت تحفظ وتراجع باش ننجحوا بجوج. ما يمكنش ننجحوا بجوج. وعلاش؟ لحقاش الادارة باغية غير واحد في ذاك ال poste. اي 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 اي، هي انا. انا. لا سي، انا. اويلي، شي داك الشيء عاوتاني جبتيه؟ القهوة بالمزهر، ياك انت اللي قلتي لي ديريها في المريشه. ويلي ويلي، عباد الله، نعم. انا سيدي، هاد الحلوة اللي ديتي راك ما تلقاهاش في شي محل اخر، راها من اختراع الولد اللي خدام عندي. تبارك الله. شحال عندي لاله؟ عندك اسيدي 100 حلوه، سوم 2 دراهم. هي شحال؟ اجي الجنجلان، اجي. حسب السيد انا هذا الشيء ديال ال détail ما كيدخليش في عقلي. عنده 100 حلوة سوم 2 دراهم الوحده. 100 100 100 هي 200 درهم. 200 درهم، واخا. بسم الله لاله. شكرا. شوف اسيدي، راك ديتي المليح. اودي، شكون اللي خلاك تبيعي المليح على لا فاطمه؟ زيد هذه حلوة كاوكاو واللي عليها دواو، امول المليح باع وراح. اجبر اجبر، راك بسلتي. J'ai pas lâché. وعليها دواو، يلا سيدي زيد. قول يا سيدي. نعم لاله. هذيك الحلوة منين شريتيها؟ واحد السيد كيبيعها في الباب. ياك جبيبي، تتصيفط لي انا الناس يشرو من عندي الحلوة بال gros وتجلس تبيع فيها انت بال détail بباب الحانوت. لا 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 لا، هذا خصني نتفاهم معاه هذا. Panaché، panaché هو اللي غياكل دابا جبور. زيد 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 اجبور، زيد لداخل نتفاهموا هنايا، زيد زيد. لاله فاطمه، تلقيني عليه راه غنردوك كفته. اجي، راه ما مزيانش الضرب بالمدلك، راه يطلعوا ولادك قرعين. هي باك انت ضربك بالمدلك. صافي، عافاك اجبور، هادشي اللي كدير فيه راه ما يصلحش. واش حنا جالسين كنلعبوا؟ انا هنا راني كنخلص المصاريف عندك، الضو والماء والضريبه وزيد وزيد، وانت اش جالس تما كتبيع وتشري ليا؟ اش كتخلص؟ ومول الارضية كتخلصي انت. وليتي كترد عليا الهضرة دابا؟ ناري، ريحه الحراق. انت معاك المفاهمه من بعد. خرج عليا عافاك دابا، خرج عليا، سير. اش هادشي الجنجلان؟ شي اختراع جديد؟ الحلوة القميجه. سخط الوالدين، اش جيتي كدير هنا؟ ياك اتفقت انا وياك نتلاقاو في القهوه. إيه، فعلا قلنا غنشربوا شي قهوة في القهوه، ولكن ما قلناش القهوه. صافي، شوف دابا، المهم اشنو المعمول؟ على ديك 5000 درهم وكون هاني ان شاء الله. انت دابا بلا ما تمشي دوز الامتحان. يقن؟ يقن. واخا. هذه 4000، 4000 درهم، وهذه هنا 500 درهم، ياك؟ ها هي 4000 درهم، زيد عليها 500 درهم، هي شحال؟ 4500. شحال بقى لك؟ 500 درهم. صافي، انا غادي نطلع للدار الفوق وغادي نجيبها لك، ومن بعد نتلاقاو في القهوه. يا ربي امين. مبروك مبروك. السلام عليكم. وعليكم السلام. يلا نمشيو نتحركوا من هنا. شي معاك فلوسك؟ موجودين، يلا نمشيو نتحركوا من هنا. شوف، هذاك السيد صاحبي كنت غديت معاه البارح وقال لي ودي قول لصاحبك بلا ما يمشي يدوز الامتحان، راك ناجح. مبروك. نهار الاثنين ان شاء الله راك جالس في البيرو ديالك الجديد. بصح؟ راه ديك الفلوس ديالك وكون هاني. شوف، غنزيدك فوقهم chargeur. الحاج، ها الحاج، ما عرفتاش دار السي حمد في الامتحان. شوف انا لا فاطمه، راه الا خرج هو مبتسم وفرحان عارفين نجح في الامتحان، وإلا كان العكس عارفين الامور كلها معكسه. لا لا لا، السي حمد تبارك الله راسو خفيف، اي يدير شي حاجة في الامتحان. شي غير داك النهار في المحلبه جا عندنا واحد السيد طلب مني 3000 ريال ديال الفقاس وطلب مني 2400 ريال ديال سلو، ومد لي الراجل 6000 ريال. يلا جيت نحسب في ال calculatrice باش نرد ليه الصرف، السي حمد تبارك الله عليه حسبها في السماء، دغيا طار la caisse ورد على الراجل 1400 ريال. واستغفر الله العظيم، شو الحساب هذا؟ لا لا فاطمه، راه كيخسر رد عليه غير 600 ريال. السي حمد رزاني في 1000 ريال. عيني يا عيني. اوه، عائلتي المحترمه، قولوا لي مباركم سعود. الامتحان كيف جاك؟ غالي، بغيت نقول زعما سهل. شتك رجعتي دغيا. اجي بلاتي، ياك ما عطاوكم شي سؤال على 3000 ريال ديال الفقاس زائد 2400 ريال ديال السلو؟ خلاص عليا لاله فاطمه، اش هاد الهضرة هادي؟ الله يهديك، شنو الاسئله؟ داكشي كان ساهل بالنسبة لي انا، داكشي دغيا طرقته. وقول لي دريسه اش دار؟ دريس مسكين، لا لا يوريكم حالته، الحق الغلط ديالو، انا قلت ليه حفظ، غير عطاو ديك الورقة بقى غير كيبرقل فيها، غير كيشوف، ما عرفنا ما يقدم ولا ما يوخر، والو مسكين مستحيل ينجح. هذه bravo bravo عليك برافو. قول يا ولدي احمد. اش حطوا لكم لا بغيت نقول اشنو السؤال اللي عطاكم في الثقافة العامة؟ في الثقافة العامة سيدي قالوا لنا ما هو الفرق ما بين السفسطائية والسوريالية في عهد الفينيقيين عند الموظفين في أوروبا الشرقية، فهمتي؟ احمد دوزوا لكم امتحان بشيشانية. السلام عليكم. وعليكم السلام. دريس، الحمد لله على سلامتك. ساليتي الامتحان ياك؟ غادي نمشيو نشربوا قهوة ياك؟ نمشيو نشربوا قهوة احسن. لا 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 ويلي سي احمد حشومة، الراجل مسخسخ بالامتحان وجاي عندنا حتى للدار ويمشي بلا ما يشرب حتى كاس داتاي. خليك السي دريس. قولي يا لاله فاطمة، تفرجتي اليوم في الاخبار ديال الربعه؟ دوزوا واحد الكسيده خايبة. لطيف لطيف لطيف. واحد ال car كان جاي من هنا، واحد الطوموبيله جاي من هنا، واحد البنت واقفة في الوسط ما طرا ليها والو، هذيك مشات بحالها. دريس ما تعرفش يحكي. على كل حال مازال غتشوفوها في الاخبار، انا ميقر غيدوزوها في التلفازه في 8. القضية واعرة واعرة. اجي بلاتي، ويمتى شفتوا هاد الاخبار؟ يا كنتو ما كنتو في الامتحان. فين حلوة تيجي بابا ويخلصك؟ دابا انت ما كتشوفيش هذا اللي سدنا باب الرزق ياك؟ دا ال clients كاملين ما بقى يدخل عندنا هنا حتى واحد. هذا راه ما بقى سميتو جبور، هذا راه سميتو plaqué ديال l'interdit. ما بغيتيش؟ ايوا حتى انا ما نبقاش نكلمك سمير. انا ري انا ري اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. pièce عاوتاني، هذا راه ما بقاش pneu ولا غربال هذا. نيت خاصنا نيت حتى حنا غربال، تاخذ فيه 15 درهم. انا الله يعطيك غباره. ما فهمتش واش الناس تسطا ولا مالهم دايرين الجوق على حلوة جبور وهي النهار كامل وهي تحت الشمس وتحت الدبان. راه جات العجاجه عمرت لي الحلوة كاملة غبرة، وكيسولوه الناس شنو داكشي فوق، كيقول لهم الكوك. هيا حلوة تاع الكوك من عند جبور. لا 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 لا، عندك تاكلي داكشي هدايا ما تاكليهاش، انا غنجيب لك حلوة نقية. خليو حلوتكم عندكم، نفسي ما كتسمحش ليا. والله حتى انت بنفسك لو تدخلي عطيها العوينة، راني انت راه باغي نفخر الرويضه. تاتا فاطمة غادي كلشي. ريمان اويلي مالكي؟ شتي تنقول لك ما باقاش تاكلي الحلوة ديال الزنقة راه كلها وسخ. اجي هز البنت نديوها لدارهم، يديوها للسبيطار ولا يشوفوا واش يديروا ليها. اعتق يلا يلا يلا. عوينه رد معاك البال حنا راجعين. كاين شي حضيره؟ ياه عاوتاني رجعتي. وفين هي الحاجة؟ قولي لي فين مشاو مالين الدار؟ مشاو لفرنسا. الحمقى مالين الدار يعني ولدي احمد ولا لاك فاطمة فين هما؟ ومالهم هما مالين الدار؟ راه غير كارين. مفاجاة هادي، جابكم الله جيتوا في وقتكم. الحاجة واش في اخبارك باللي ولدك سيدي احمد نجح في امتحان ديال الادارة؟ زادوني grade، غتولي عندي مسؤولية كبيرة، غادي يطلعوني لل quatrième étage. الحاج دابا عاد عيطوا لي في التليفون واكدوا لي هذا الخبر، دابا c'est sûr. ايه سكتينا سترينا الله يفضحك. bravo bravo ولدي، عادي ما نسالك، ومبروك الف مبروك. شكرا. قالوا داك الشبل من داك الاسد. مالكم بشرونا؟ فرحانة بوليدي نجح في الخدمة. ايوا على السلامة احمد مبروك. ناري ناري الحليب فاضي. السلام عليكم. سي احمد. سي عندي دريس. لك واحد الخبر مهم، ولكن ما تقلقش. ال poste الجديد في الخدمة مالو؟ انا اللي خديته. يلا اتصلوا بيا دابا. انا اسمح لي، ما يمكنش. ال poste انا اللي خديته، انا اللي اتصلوا بي. الله يهديك. اجي، ياك ما ناويين نديرونا بجوج في ياك ما سمع الجنجلان، اليوم غادي نحاولوا نسدوا بكري وطلع لعندي لان كاينه الزرده ديال السي احمد. الله يبارك فيك لاله فاطمة حيت عرضتي عليا. بغيتك تطلع تعاوني في البسطيله. الاستاذ لاباس عليك؟ بخير الله يسلمك اسيدي. ايه ناديه، علمك عليا الله. حياني بغيت نرفع واحد القضية مهمة. يا كان هذاك جبور اللي ساكن معايا كان غادي يقتل ليا بنتي. لا لا، انا مزوقه فيك اليوم اليوم اليوم. الله يخليك، ميرسي لله خطيك. صافي نتسناك في الدار. Merci beaucoup، merci، مع السلامة. لا شتي فيه والو، الحمد لله اللي خطفنا البنت ديناها للسبيطار غسلوا ليها مصارنها، اما كون راه ماتت. ايه بعدا فكرتيني، شي خاتم كان موضر ليك، احنا لقينا بنتك سارطه. وفين هو دابا ديك المجرم؟ فين هو لاله فاطمه؟ انا راه حالفه تندخلو للحبس. ايوا صافي صافي. لاله فاطمة، لاله فاطمه، جيت نتفاهم. يعني عليك، دخل دخل يا ابو الزبايل، دخل دخل. قولي للجنجلان اللي حيد هذاك المدرك. شوف اجبور، انا ندخلك الحبس غادي يكون على يدي، وانا فين حلفت عليك دابا يا. انا مزاوقه فيك العزيز عليك، الا ما سمحي لي. سوقي ليها في ال portable، راه هو اللي عزيز عليها. ايوا خلاص انت لاله فاطمة قولي شي حاجة. ما عندي ما نقول اختي، وما عندي portable، وانت حسابي معاك هو الاخر. انا مزاوقه فيك في ولدك جمال اللي عزيز عليك، راه ما دار هادشي حتى وصلت ليه الجنوين العظمة. بقيتو فيا لاله ناديه. ايوا المسامح كريم، عافا اختي. وزيدون راه هو كان سبب باش لقينا الخاتم ديالك في كرش بنتك. الله يرحم لكم الوالدين، من اليوم ما باقي يبيع هادشي، واخا نموتوا بالجوع. الجوع ولا لطيفة زدتي فيه. واه جبور، شكون منعك؟ اجي هالمحلبه بحال داركم، مرحبا بك واجي تخدم، ولكن على شرط تكون معايا راجل. راك الا درتي les histoires راه ما تلومي الا راسك. اجي، شحال عطيتيه انت؟ انا عطيته 5000 درهم، وانت شحال عطيتيه؟ انا عطيته 4000 درهم و chargeur. Chargeur؟ وانا كنقول ال chargeur ديالي فين مشى ليا، وترني انت اللي ديتيه ليا مسخوط الوالدين. ها شوف دابا ال chargeur مشى والامتحان سقطنا فيه، لا دعيناه يرجعوا لينا الفلوس وال chargeur. الفلوس ياك وجه الفلوس، ها انت ما كيهمك دابا غير الفلوس ياك؟ صافي سيدي، انا الفلوس بالنسبة لي شي حاجة زايدة. انا اللي مهم عندي انا هو شنو غادي نقول للعائلة ديالي المحترمة. كيفاش اش غتقول للعائلة ديالك المحترمة؟ قول لهم اسيدي راك نجحتي، واش هما غيتبعوك حتى الخدمة؟ شنو زعما نكذب؟ لا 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 لا، انا ما نقدرش نكذب، انا غير كنكذب كنبدا كنقفقف وكنولي حمار، وكان كان حمار حمار. داكشي علاش فاش سولتك شحال تتشد في الخدمة بقيتي تتقفقف وليتي حمار. وحماريتي. على كل حال انا بالنسبة لي السي دريس هذا درس كبير تعلمناه. درس كبير تعلمناه ب 4000 درهم و chargeur ديالي. احمد مالك وجهك ما عاجبني، شفتك صفر. واقيلا اليوم غير الغدا اللي تغديت فيه بزاف د الخرقوم. ايوا هانا ها انت سيدي، بمناسبة النجاح ديالك في الامتحان خديت لك cadeau. شوف لي هاد الكسوة وقول لي ها. انا فكرت مزيان مع البيرو ديالك غادي يولي في ال quatrième étage، خديت لك توبها خفيف باش ما يتقلش عليك في l'ascenseur. واش غادي نقول لك؟ الله يرحم لك والديك ويخلي لك وليداتكم ويعز عليكم وما تراجع. ويلي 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 احمد، ما مولفش كتشكرني هكا، مالك ياك لاباس؟ وشوف شوف ليا تا انا راني ما نسيتش راسي، خديت هاد الكسوة هادي. عرفتي علاش؟ خديت هاد الكسوة انيقه باش ملي نكون غادا عندك البيرو مرة مرة نبدا نلبسها ونكون في المستوى. انت كتقول لي ماشي شي عندي البيرو. لاله فاطمة وقيلا بلا ما تجي عندي غادي غير يعينونا الناس. خلاص خلاص، العين متخلف. سي دريس راني ما نسيتكش، بمناسبة النجاح ديالك انت في الامتحان خديت لك cadeau. هانا calculatrice وراها كتخدم غير بالشمس باش تقتصد الحجر. بارك الله فيك لاله فاطمة، واخا الفلوس اللي غنحسب بها مشاو. هو في الحقيقة لا فاطمة، اللي بغيت نقول لك. ما عندك ما تقول لي، نوض قيس. انتوما هنا، تبارك الله تبارك الله تبارك الله عليكم. اش كاين سيد الحاج، ياك لاباس؟ الاخوان بالرشوة بغاو ينجحوا في الامتحان، عطيتو الرشوة ولكن ما صدق لكم والو. اويلي، والفلوس؟ مشاو هما وال chargeur ديالي. الا بقينا غاديين هكذا عمر هاد البلاد ما غتزيد بينا لقدام. انما هاد النصاب هذا، هاد النصاب اللي نصب عليكم ودا لكم الفلوس، ما نمشي حتى نقلعو، والله تنقلعو نقلعو. الحاج ما تنسى ليا ال chargeur. انا دابا مليون ومليون حتى توصل للطليان. وهادشي مضمون؟ عندك 6 شهور ديال.